السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو القصير هذا اليوم على كي نكونوا في الصالون مثلا نخدموا كيما انا دوك راني في صالون الحلاقة، وما جبتش معايا الغداء. هنا انا رحت شريت لوبيا، هذه لوبيا واجدة، حطيت سخنتها، نقولوا لها اللوبيا سخن وكول، سخنتها هكا، زيدو هادو شوية، حطوهم كاملين، نحط لها شوية هريسه، نحط لها شوية هريسه. الهريسه كيما حابين ديريها حارة حمراء، هي تجي حمراء خير، وهكذا وكول. لا تنسوا الاشتراك بقناتي منسة منسة، مع تحياتي، سلام.